حبيبتي خلاص، لو مش عايزه تنزليه بلاش، نجيب احمد تتجوزه وتطلقه بعدين. لا انا مش عايزه. مش عايزه مين يا مي؟ احمد ولا البيبي؟ الاثنين. انت جبت الدواء؟ انت كنت عارف؟ ها، اتنين دلوقتي واتنين كمان 6 ساعات. اه كنت عارف يا مي، كنت عارف ان انت مش هتعملي حاجه انت مش عايزاها. طب انا هدخل جوه بقى. خلاص يا نانا، مش لازم تسمعيها.